شكون انت؟ أنا رياء. ايه. بطل. بطل ماذا؟ بطل الجزائر. صحيح. اللي بعد. الاسم واللقب؟ الرام الحبيب بطل الجزائر. عيط عيط فيه. الرام الحبيب بطل الجزائر لموسم 2007. الرام التاقي بطل الجزائر لموسم. هرام بشوية بشوية. الرام التاقي 11 سنة بطل الجزائر لموسم 11 سنة بطل الجزائر؟ موسم 2007. 2007 2008 ان شاء الله. عيطوا شوي عيطوا. البطلة بقدر زليخة السنة 10 سنوات، البطلة من 2009 إلى 2008. صحيت. اسمي سرية حاتم. نعم. اسمي سرية حاتم. بطل سرية؟ حاتم. ايوه. بطل الجزائر الموسم 2007 2008. سني 10 سنوات. 10 سنوات ما شاء الله. الرياضية بقدر أحلام السن 6 سنوات بطل الجزائر الموسم 2007 2008. ما شاء الله صحيت. الرياضي بن ناجي عبد القادر. الرياضي بن ناجي عبد القادر. السن 11. إيه؟ بطل الجزائر لموسم 2007 2008. صحيت. الرياضية رمز زهيرة السن 13 سنة بطل الجزائر لموسم 2007 2008. صحيت. حيا حيا. ما سمعتش. الاسم شوقي، اللقب النبيل، الاسم 13 سنة، متحصل على 7 ميداليات والموسم 2006 2007. ما شاء الله. الرياضي بقدر البشير بطل الجزائر الموسم. بطل الجزائر فين؟ الجمباز؟ قول. جمباز موسم 2007 2008. ايه صحيح. الرياضي بن ناجي اسماعيل العمر 13 متحصل على 10 ميداليات بطل الجزائر لموسم 2007 2008. الاسم شريط نشية السن 11 سنة بطل الجزائر لموسم 2006 2007 2008. الرياضي بقدر الصادق بطل الجزائر في موسم 2007 2008. الرياضي بقدر محمد العمر 16 بطل الجزائر الجمباز في صنف كادي. كادي. يعطيك الصحة. الرياضية الزكريا بطل الجزائر الموسم 2007 2008. صحيت.